شو قصته يا ترى؟ شو؟ مين هاي ريا؟ أنا بحبك؟ مين هي الوقحة؟ وشو بدها من ساهيل لتقله بحبك؟ هلأ فهمت ليش كان عم يضحك. بسيطة، إذا ما بخليك. ليش عم توزع ابتسامات؟ ولا شيء، بس قريت شغلة وحبيتها. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.